واسطة. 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 بيتنا بس كان الجيش راح واسطات كلها راحت. انا والله ما عملت هون ما بزبط. إذا ما بتتعارض صاحب الواسطة ما باخذ حق غيره. إذا ما باخذ حق غيره اللي هو أجدر فيه فما في مانع. أنا طالب خريج التكنو تمريض من شهر واحد وأنا قاعد. عدا عن ذلك جبت أنا الأول دبلوم على الشامل الأول على المملكة. فيش فرص يعني كثير، وزي ما أنت شايف ديوان الخدمة المدنية الواسطة والمستشفيات كله واسطات. حتى الجوازات هون بشتغل أنا بيجيني ناس بمشيهم واسطات، يعني الواسطة لا يستغنى عنها، فيتامين واو في الأردن من مرة يعني. الواسطة اللي كتير مضايقتني وأنا بتذكر إني أنا كتير واجهت مشاكل من لما تخرجت من الجامعة، أو حتى وأنا بدرس بالجامعة. أنا اشتغلت بعدين قلت عادي وأنا بدرس بالجامعة معلش بوافق على شغل بسيط لأنه أنا مش ماخذة شهادة. بس once I graduated وتخرجت وصرت أوافق على الأشياء البسيطة والأشياء القليلة، وقلت طب ليش هداك أخذ مكانه؟ ليش؟ طب ليش؟ فدايما بطرح هذا السؤال أنا ولهلا أنا متحيرة فيه. بعتبر مصطلح واسطة إشي قميء، إشي رديء، لأنه هو يعني هل هي من خلال العنكبوتية والتسلقية اللي أنا بدي أعتمد على شخص معين لأوصل لحاجة أو مكسب بالنسبة لي. هذا بالنسبة لي أنا ما بتطرق له في حياتي، ولكن بحكم المجتمع اللي أنا عايش فيه بيجيني ناس يقولوا لي إنه أنت ابن فلان الفلاني، أنت عمك فلان الفلاني، بنقدر نعمل كذا كذا كذا، أو تواصلت لنا بهالموضوع، أو بحياتك شوف لنا كذا كذا كذا. أنا بالتالي ردة فعلي إنه لا، لأنه هذا نوع من الغش، نوع من عدم الاعتماد على الذات. فبالتالي إذا واحد بده يوصل لشغلة معينة أو هدف معين في حياته ما يعتمد على واسطة معينة من أجل إنه بس هو يحقق مكسب. صراحة الواسطة يعني عم تفقد الشباب الأمل في الحياة وكل الفرص تاعتهم كلها عم بتروح مشان الواسطة. فيش تعادل، فيش كفاءة. الواسطة إشي لازم عنا بالبلد، بس مش الإشي الصح يعني، بس أحكي متواجد ومتعارف عليه وممشي عليه يعني. فمثلا بدك تشتغل يلا عندك واسطة فلان فلان، نعرف فلان فلان يشغلك وخليه يشغلك. فأنا بالنسبة لي شخصيا ضدها بالكامل، لأن أنت بتاخذ بصفي محل واحد بكون أحق منك بالمكان هذا أو بالشغل ده. مرة موقف صار معي أول ما فتت الجامعة، كان معدل كثير واطي، فأهلي أجوني حكوا لنا دبرنا لك واسطة بدك تفوت الجامعة الأردنية. حكيت لهم خلص ماشي جيبوا لي إياها فرحت على الجامعة، حكيت مع الشخص وأجاني وقال لي أمرني شو بدك؟ حكيت له وين الكلية تبعتي؟ حكى لي هنا، حكى لي يعطيك العافية هي الواسطة تبعتي وبس. فهاي الشغلة صارت نظام حياة للأسف. ما بعرف كيف ممكن التخلص منها. الواسطة موجودة في كل محل، في دول العالم المتقدمة، في دول العالم المتخلفة زي دولنا، بس أنا برأيي إنه استفحلت في دولنا زيادة عن اللزوم وصارت نظام معيشة. وهذا مش معناته إنه هي مش موجودة في القطاع الخاص، لا موجودة أيضا، لكن بيضل القطاع الخاص الواسطة فيه بتكون محدودة، لأنه كل واحد بخاف على شغله طبعا وما بده يوظف إلا الناس الكفؤين، يعني هذا أفيد إله طبعا. واسطة هو مفهوم كتير معقد صراحة في الأردن، يعني كلمة مفهومة من معناها. يعني نياله اللي له اسم، نياله له عيلة، ونياله من عشيرة ومن قبيلة وما بعرف شو حتى ياخد هذا المكان ويشتغل. أنا اسمي كتير بسيط وعيلتي كتير بسيطة، فما قدرت أوصل عن طريق عيلة. وبعرف إنه أي شغل يعني هيك علمونا بالمدارس وبالجامعات، اللي بيكون عنده كفاءة وعنده ثقافة وبالمحل المطلوب بياخد هذا البوزيشن، بس مش له أحقية اللي بيكون بس له اسم معين ولا عنده فلوس كتير. بلكيش واسطة بقول لك اطلعي برا من هون لهون. الحمد لله رب العالمين، واسطتي ربي أنا وبس، والحمد لله. لما اللي زي حالاتنا مش كويسة، احنا عندنا وصلنا ربنا، اما الثاني اللي معهم مصاري هم اللي هم واسطة. هلا هو نظام الدولة
بشكل عام بيعتمد على يعني بطريقة غير مباشرة إنه عم بيوفر ضمان اجتماعي، إذا بنقول نوع من السوشيال سيكوريتي للناس عن طريق التوظيف بالجيش، التوظيف بالمؤسسات الحكومية، التوظيف بالوزارات، يعني توظيف من قبل الحكومة. وهذا النظام اللي الأردن كانت ماشية عليه من سنوات كتيرة صار في ترهل ضخم جدا جدا جدا. وهلا بنفس الوقت في القطاع الخاص بشكل يعني عكس القطاع الحكومي اللي هو النظام تبعه بيختلف شوي، مش انه ما فيهوش في واسطات، لا في واسطات بس من نوع تاني. اللي انا بقوله انه استفحل فكرة انه يعني شراء دعم الناس عن طريق توظيفهم بالمؤسسات وبالجيش وبقطاعات الحكومة المختلفة، لدرجة انه يعني هذا النوع من الحياة اللي هو جزء منه صار واسطة، صار عبارة عن أسلوب حياة. يعني بطل هو ينظر إله كتابو أو كإشي سيء أو كإشي سلبي، يعني صار ينظر إله إنه يعني باي ديفولت. طب ما هو يعني هذا ابن عمي، يعني معناته لازم يتوظف أو لازم يكون في إله يعني بريفليج معين أو محسوبية معينة لأنه هو بنتمي لفئة معينة ولأنه هو بنتمي لجماعة معينة. يعني لو واحد عامل وطن بده يتوظف أو سائق، إذا ما كان عنده واسطة بهالبلد بقعد سنين وهو يراجع، بطلبوا منه شغلات، جيب كذا، جيب أوراق ثبوتية، يجيب لهم إياه. آخر إشي بقولوا له انتهى أو اكتفينا. ولو جلال سيدنا بضرب هذا الحكي اللي بيصير بهالبلد، الواسطات والمحسوبية، لحط لهم حد، بس الكل تعتيم إعلامي. حتى كمان في ناس بهالبلد واسطات لو على مستوى عامل وطن بوظفوه وبياخذوا منه راتب شهر أو شهرين. طبعا هذا كله بالخفاء. والواسطة والمحسوبية مغطي على زي ما حكيتي المجال العلمي والاختصاص. يعني بالواسطة بتلاقي لك إياهم بصير توظيف بشغلات سرية. يعني لما بيعلنوا بالجريدة عن توظيف بني آدمين أو موظفين أو شيء بكونوا من زمان موظفينهم. لما بتروح بتقول لهم كذا كذا وتقدم الأوراق الرسمية بيقولوا لك والله أخذنا الكفاية. والواسطة للأسف الشديد مغطي على الكل. واسطة إشي سلبي وإيجابي بنفس الوقت. كيف سلبي؟ سلبي لما بأخذ الإنسان مكان حدا بيستحق أكتر منه، وإيجابي لما حدا بيساعده حتى يأخذ مكان هو بيستحقه. بس ما بيكون بيستحق المكان شخص بتعامل بأسلوب مش منيح، ما بيعرف بالشغل، بيكون بأخذ زيادة في العمل وأشياء. لا، ما استخدمت الواسطة لأنه أنا شخص ما بحب الواسطة وما بحب حدا يستخدم الواسطة. قد أكون قد تعرضت، يعني طلب مني وطلبت ربما، وأعتقد بأنه عندما يعني يطلب مني أحيانا ولا سيما أنني في مجال يعني الثقافة والفنون، لدينا المسألة تكون أصعب من قصة الوظيفة، لأنه الإبداع لا يقارن. فلذلك صعب أن يكون هناك مبدع محل آخر غير مبدع، سواء كان في مجال الموسيقى أو العزف والغناء أو في المسرح في الدراما، في كل هذه التفاصيل. فبعتقد أنه هذا الإبداع، لأنه ليس كل شخص يستطيع أن يكون في موقع شخص مبدع ما، لأنه الإبداع يتميز بالتفرد، وأن لنا أن نجد إنسانا متفردا إلا إذا ما بحثنا عنه نحن. بتذكر كنت في بدايتي بحياتي عم بشتغل بشيء مسرح دمى، فحدا أجا أخذ مكاني لأنه أنا ما عندي واسطة. شعور كتير بداية، لأنه هو شخص مش يمكن أكيد هو ما بفهم بالإشي اللي أنا عم بعمله، فكان كثير مزعج بالنسبة إلي. والله تقريبا أنا زوجتي متخرجة من 12 سنة لغاية الآن ما تعينت، وأنا إلي 12 سنة بدور على وظيفة لغاية الآن ما لقيت، مع العلم في ناس أقل مني بالمستوى العلمي وحصلوا عليه، والسبب هو بفضل الواسطة، بفضل المسؤول الأردني. أنا بحياتي
يعني حسب ما أنا بتذكر إنه أبداً ما استعملت الواسطة، ودايماً بقول إنه يعني هو إشي منيح وإشي سيء بنفس الوقت. إشي منيح إنه هذا إشي أنا فخور فيه، إنه كل إشي أنجزته كان بتعبي وبجهدي، وإشي سيء إنه تعبت كتير، فيعني كتير تعبت. فمرات لما الواحد يتعب كتير كمان بتضايق basically.